السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهاردة موضوع الفيديو بتاعنا عن ازاي الآباء او الأمهات بيدمروا نفسية الأبناء، وازاي ان بعض الأبناء وصل بيهم الحال ان هم اتحطموا نفسيا عن طريق الأب او الأم او الاتنين. موضوع خطير جدا وفي منتهى الأهمية لأن بيناقش أسرة، وللأسف ده موجود فعلا في حياتنا، يعني مش هنقدر ننكر حاجة زي دي. ناس كتير جدا بعتت لي وكلموني من غير ما افتح الموضوع اصلا. قالوا لي اتكلم عن الاب النرجسي او الام النرجسيه، يعني ان في حالات في الاسره العربيه او المصريه او ايا كانت، يعني بيحصل فيها حالات ان الاب او الام او كلاهم نرجسي. فكان لازم نتكلم عن الموضوع دوت لان موضوع مهم جدا. الأول يا جماعة أنا عايز ألفت النظر حضراتكم، لأن إحنا ما بنتكلمش عن إن الأب والأم بالضرورة يكونوا قاسيين أو جاد، يعني حادين في طباعهم مع الأبناء، لأن بيلزم بعض الأحيان إن يكون الأب أو الأم في بعض الشدة. أنا بتكلم عن الطريقة المبالغ فيها أو الطريقة المتعنتة والطريقة اللي هي ما فيهاش أي نوع من الرحمة أو التعاطف. في ناس هتقول لي مش ممكن طبعا ان يكون في حاجه زي كده، او يكون في اب او ام قاسي على اولاده. للاسف هو في طبعا، وفي اللي هو السلوك النرجسي او اضطراب الشخصيه النرجسيه. لما يكون انسان نرجسي فده بيأثر بشكل فظيع جدا على تربيته لابنائه، لانه بيطلع ابناء بيمارس معاهم هوايته اللي هي الامتلاك والتحكم والسيطره والكلام ده كله. يعني يمكن انا اتكلمت في حاجه زي دي قبل كده في فيديو قصير كده على حسابي على التيك توك. لما ام تفرض على بنتها ده كليه معينه، او اب يفرض على بنته او ابنه انه يتجوز بنت معينه، او طبعا ده سلوك مبالغ فيه جدا، لان المفروض في العادي ان الحاجات دي بتبقى لازم تكون اختيار الابن او الابنه، ويكون هي مقتنعة من جواها بالحاجة اللي هي اللي بتعملها دي. مش كل حاجة. أنا بتكلم عن اختيار الزوج، لأن بيبقى الابن أو البنت كبروا لمرحلة خلاص بقى، بيبقوا ممكن يقدروا يختاروا أو يحددوا إذا كان في ارتياح نفسي للكلية اللي هتدخلها أو الدراسة معينة أو زواج معين. فطبعا حرام جدا، يعني أو من السلوك اللي غير سوي ان انا الاجبار مفيش الكلام ده اصلا، مش موجود اجبار على الجواز مثلا في الدين. مفيش الكلام ده، ما اعتقدش ابدا. البنت بتتسأل، وحتى السيب او اللي هي اللي كانت متجوزه قبل كده بتتسأل برضو اذا كانت موافقه على الزوج ده ولا لا. برضو ما بتكلمش في النقطه دي بالتحديد، انا بضرب بيها مثل في السلوك اللي هو اللي بيبقى بيوصل للعدوانيه او الحديه مع الابناء بطريقة مبالغ فيها، وبطريقة فيها عدم رحمة وعدم تعاطف أبدا مع مشاعر الأولاد. لما بنتكلم عن موضوع النهاردة يا جماعة، أنا بتكلم عن أشخاص مضطربين نفسيا، يعني أصلا هو شخص نرجسي وتصرفاته كلها فيها نوع من القسوة وما فيهاش أي تعاطف مع الآخرين. بيوصل بيه الحال إن هو بيتعامل بالطريقة دي مع أولاده ومع أبنائه. الشخصية النرجسية معروف عنها ان هي دايما شايفة نفسها فوق المستوى وفوق مستوى اي تفكير اي حد، وان هم بيدوروا على كل حاجة ممتازة ما فيهاش غلطة زي ما بيقولوا. فهو دايما قراراته، هو شايف ان قراراته ديت مهما كانت في نظر الاخرين مش مظبوطة، لكن هو شايف انه مفيش حد يعرف ياخد قرار زيه، ولا يقدر يقرر مصير حياة حد زيه. القرارات ديت بتخضع لوجهات نظره هو، مش لمعايير المطلقة او المعايير اللي هي العامة او اللي الناس معظمها بتفكر فيها. يعني انا بتكلم في انسان غير سوي وغير طبيعي في تفكيره وفي تعامله مع الناس. للأسف لما بنتكلم عن الأبناء فاحنا ما نقدرش ننكر إن الأبناء دول جزء من المنظومة النرجسية اللي هي الأسرة، لأن طالما الأسرة فيها أب أو أم نرجسية فكده يبقى الأبناء واقعين تحت رحمة الشخص النرجسي ده. النرجسي اللي هو زي ما قلنا مضطرب نفسيا، يعني هو أصلا مش إنسان طبيعي ولا إنسان سوي. فهو كده بيتعامل مع ابنه أو بنته دي بنفس الطريقة اللي هو عايزها في الآخرين، يعني هو عايز يسيطر وعايز يخليه 100% ممتاز، تصرفات تمام، مفيش أي غلطة في جميع نواحي حياته. فهو من هنا بيبقى عينه دايما على ابنه أو بنته،
وبيطلب منها دايما كل التصرفات اللي هي المبالغ فيها او الحاجات اللي ما ينفعش، يعني الحاجات اللي مش متوازنة. يعني لا يعني لا، يعني مفيش حاجة فيها تفاهم ولا نقاش، لانه هو اصلا طبيعته ما بيتناقش، يعني هو ما بيحبش قراراته تتناقش مع حد. ما بالك باولاده اللي المفروض هم اصلا جزء لا يتجزأ منه، من نظامه، وان هو بيمارس معاهم هوايته او مرضه النرجسي على الابناء دول اللي هم اصلا هيبقوا فريسة له. كذلك لما بيتعامل معاهم عن طريق العقاب، مثلا الإهانة والإساءة والإذلال والحاجات دي كلها، هو شايف ان هو ده حقه المطلق، مفيش اي حد ينازعه فيه. وللأسف الأب والأم بيستخدموا الحتة دي في ان هو حتى يضر أولاده بدون، مش هقول بدون ما يحس، لكن هو بيمارس أسلوبه النرجسي وإخضاع الكل بما فيهم أولاده وزوجته أو زوجها. يعني برضو بتكلم عن راجل أو ست. مطلوب من الأبناء إن هم ينفذوا كل طلبات وكل آراء الأب أو الأم النرجسي دوت بدون نقاش وبدون مراجعة. لازم يطلعوا نسخة طبق الأصل من اللي هو عايزه، مش اللي هم عايزينه. لازم هو يتحكم في مصيرهم وفي حياتهم وفي توجيههم تعليميا، وفي طبعا تربويا وجامعيا وحياتها الخاصة وكله. يعني هو أصلا مش هيسيب الابن أو البنت دي خالص حتى لو بقى لهم حياتهم الخاصة. لازم هو يعني بيعتبرهم هم ملكية خاصة زي ما أي حد ملكية خاصة ليه. أب الأولاد والزوجة دول ملكية خاصة للأب النرجسي، وكذلك الأم النرجسية بتعتبر زوجها وأولادها دول ملكية خاصة، مفيش نقاش فيها ولا فصال. بتلاقي الأب بيفرض على ابنه أو بنته كلية معينة أو نظام تعليمي معين، رغم إن قدرات الابن أو البنت دي ما بتتناسبش مع القدرة التعليمية اللي هو بيطلبها منها دي. فده من ضمن التعنت والسيطرة الغير مبررة أبدا، إن هو بيدمر طبعا شخصية الابن أو البنت، بيطلع أصلا مش واخد قرار في أي حاجة، وكمان اللي بيبذل مجهود خرافي عشان يحقق اللي والده أو والدته النرجسيين دول محتاجينه. ان انا بفرض عليك انك الكليه الفلانيه، كليه طب، كليه صيدله، كليه هندسه، ايا كان نظام ثانويه عامه، اي حاجه. بالرغم ان ممكن الابن يكون له ميول معينه وهينجح فيها ويتفوق فيها جدا، الاب والام ما بيعرفوش الكلام ده خالص، ما لهمش اي تفاهم في الحكايه دي خالص. فالاب والابن او الاولاد بيتدمروا نفسيا بدايه من تربيتهم وهم صغار لحد ما بيبداوا يقرروا مراحل حياتهم، اللي هي اذا كانت اختيار تعليم معين او اتجاه معين او وظيفه معينه. مطلوب من الابن او البنت ان هي تحقق كل طموح الاب او الام النرجسيين. مطلوب منهم ان هم ما يحققوش نفسهم، لا، هم يحققوا كل رغبات الاب او الام النرجسيين دول. البنت تلبس مودرن وتلبس شيك جدا لكن تكون محتشمه. الولد لازم يكون واد مدقدق كده ومدردح، ولما يبقى مع والده في مكان يتشرف بيه، ويكون درجات علميه عاليه، وظيفه محترمه. كل ده علشان يحقق للنرجسي او النرجسيه طموحهم او رغباتهم، مش عشان ان الابن ده يبقى ايه او البنت دي تبقى ايه خالص. مالهمش اي علاقه بالموضوع ده خالص. في احيان كتير بتحس ان الطلبات اللي بيطلبوها من الاولاد دولت غير منطقيه. يعني ما ينفعش ان الطلبات دي كلها تتجمع في طفل واحد او ولد واحد او بنت في وقت واحد. يعني ان المطلوب منك تبقى ناجح جدا وتبقى شاطر جدا، وفي نفس الوقت تبقى مطيع جدا للاب والام، يبقى ليك شخصيه قدام الناس، لكن عند الاب او الام مالكش اي قيمه ولا ليك اي لازمه. طب ازاي يعني منطقيا كده؟ طب الابن او البنت دول يشيلوا مسؤوليه حياتهم ازاي؟ ولا امتى هيحسوا ان هم لهم وضع خاص بيهم ويمثل لنفسه اهميه، يحس باهميه نفسه؟ امتى الكلام ده بقى ان شاء الله؟ مش مسموح اصلا، مش مسموح نهائي ان هو يناقش الاب او الام في اي قرار. مطلوب ان هو موجود في الدنيا علشان يحقق رغباتهم ويحقق طموحهم في الحياة، مش اكتر من كده. المشكلة الجديدة بقى ان هو لو اللي مطلوب من الاولاد دول ما حققهمش، يبدأ من هنا الغضب الرهيب على على الابن او البنت اللي ما حققوش طلبات اللي النرجسي بيطلبهم منهم ده. يعني ان حاجة واحدة من الحاجات اللي انطلبت دي كلها نقصت، انت كده انتهيت بالنسبة للأب أو الأم. انت كده شخصية مرفوضة تماما بالنسبة لهم، وشخص عاق، وشخص فيه كل الصفات الوحشة
اللي عمرها ما كانت فيك اصلا، برغم ان انت طاعة عمياء وبتنفذ لهم كل طلباتهم، ما بتقول لهمش لا على حاجة. لكن مجرد ما بيجي عليك يوم من الايام، وده هيحصل يعني، ده كده كده هيحصل، ان انت ترفض موقف معين، الغضب هيحل عليك، الغضب هيحل على الابناء بسبب الرفض، اللي هو رفض حاجة واحدة، وليكن حاجة واحدة فقط لا غير، مش حاجات يعني كتير. انت ممكن تعيش عمرك كله او تعيش عمرك كله بتحقق له كل اللي هو عايزه، وعلى اول اختلاف او على اول آم، آه، رفض منك لاي موقف معين انت مش هتتحمله، بقيت انت انسان طول عمرك وحش. مش النهارده بس، او ان انت اول ما عملت الموقف ده، لا، انت بقيت طول عمرك اصلا انسان مش كويس، ما بتطيعهمش، ما بتعمل لهمش الكلام اللي انت عارفه ده كله. بيبدأ يبقى فيه انتقاد رهيب على طول الخط، انتقاد لكل تصرفات الابن او البنت. ما فيش، ما بتعرفش، ما بتفهمش في حاجة، ما بيفهموش في حاجة، ما بيسمعوش الكلام، فاشلين في كذا، ما بيعرفوش يعملوا كذا. تدمير نفسي ممنهج للابناء دول، كل ذنبهم ان هم اتولدوا لاب او ام نرجسيين. بيطلع الابناء بعد الضغط الرهيب اللي بيتعرضوا له، بيبقى عندهم استعداد لانهم يقعوا ضحايا لاشخاص نرجسيين هيرتبطوا بهم في حياتهم. يعني انت بتشكل شخصية بنتك او ابنك على انها بعد ما انت تقسى عليها او تقسى على ابنك، ان انت يبدأ يدور على الاهتمام، ومجرد ما بيلاقيه من اي شخص، حتى لو كان وارد جدا انه يكون شخص نرجسي، بيبدأ يرمي شباكه بطريقة اللي هو الاهتمام الكبير زي ما اتكلمنا قبل كده. فبتقع ضحية على طول سهلة للشخص النرجسي ده. ما بتعرفش تحدد لنفسها او تحدد، او هو يحدد لنفسه اختياره المظبوط او الصح، لان هو متأثر بتربية الاب والام النرجسيين دول، والضغط النفسي اللي هو اتعرض له، والتدمير والتهميش اللي هو اتعرض له، بيخليه اكثر عرضة لانه يبقى ضحية لشخص نرجسي. شيء طبيعي جدا لولد وبنت دايما حاسين بالنقص، ودايما والده او والدته بيقول له دايما انت ولا حاجة، وانت ما بتفهمش حاجة، وانت ما بتعرفش تعمل كذا. فبيطلع يا عيني الطفل او الولد او البنت شخصيتهم مهزوزة جدا، وما بيقدروش ياخدوا قرار سليم بسبب العقدة النقص اللي اتشكلت عندهم. دايما عنده احساس كده جواه ان هو مش تمام، ان هو مش صح، برغم ان هو كان ممكن يبقى افضل من كده 100 مرة. لكن هو اتزرع جواه ان هو ما بيعرفش وما بيقدرش وما بيفهمش، وما بيقدرش يقرر، ولا بيقدر، ولا عارف يمشي، ولا عارف يمشي حياته ولا بيته ولا اي حاجة خالص. المصيبة الاكبر بقى كمان ان الاولاد دول لما بيطلعوا ويكبروا بيبدأوا يمارسوا نفس الاسلوب، لان هم بيدوروا على الحاجة اللي هم حسوا انها ناقصة عندهم، زي النرجسيين بالظبط. النرجسي بيدور على الاشخاص اللي هم عندهم الصفات اللي هي مش عنده. فكذلك الابناء اللي اتربوا بالطريقة دي، بطريقة ان هم ناقصين كذا او ما عندهمش فكرة عن كذا، بيبدأوا يدوروا برضو على ان هم لما بيدوروا على الكمال، او بيدوروا على الحاجة اللي هي ناقصة عندهم هم، فيبدأوا يمارسوا نفس السلوك اللي ابوهم وامهم مارسوه معاهم، بدون ما يعني بدون ما يشعروا، لحد ما يبقوا نرجسيين بالفطرة. في كمان حاجة مهمة، ان الاب والام النرجسيين دول بيبقى رغم ان هم عندهم الاطفال او الاولاد اللي بيعاملوهم معاملة قاسية، بيبقى دايما عندهم الطفل المدلع، اللي هو اللي مفيش منه، اللي بيتزرع جواه خلاصة وعصارة النرجسية اللي عندهم، ولكن بطريقة التفضيل. يعني بيفضلوا الابن او البنت دي عن باقي الابناء اللي هم يعتبر متاخدين ضحايا او كبش فدا للمنظومه الفاسده النرجسيه دي. اولاد او في ولد او بنت متضحي بيهم، متبهدلين، متسخرين لخدمه الاخرين، وفي حد تاني هو نفس المستوى بتاع الاب والام. يعني هم لا يراجعون ولا يتناقش، ما حدش يتناقش معاهم، ما حدش يقول لهم انتوا بتعملوا ايه، وايا كانت تصرفاتهم غلط او صح مفيش اي مشاكل منها. لكن الغلابه بقى التانيين اللي ضايعين دولت، هم دول الوحشين دايما، وهيفضلوا على طول الخط وحشين. اللي بيتزرع جوه الطفل المدلع دوت او المفضل عن الاخرين دوت، نفس الحاجات اللي اتزرعت جوه الضحايا، ولكن بطريقه مختلفه. ان هو دلوقتي زي ما هو عايز من الضحايا ان هم يبقوا بيرفكت وهم تمام وقرارات تمام وحياتهم سليمه 100%، كذلك بيتزرع عند المدلع ده بقى الأنانية المطلقة،
كل حاجة بيبقى هو عايز يحصل عليها لوحده، زي ما هو عايز الضحايا انهم يحصلوا بيسخرهم لانهم يسعوا لكل حاجة كاملة وكل حاجة مظبوطة. المدلع ده هو اللي بيبقى الشخص المفضل على الآخرين، وإن هو اللي بيبقى في إيده كل حاجة وهو اللي ياخد كل حاجة، فبيتحط جواه كل حاجة من الأنانية. ما بيفكرش في أي أخ أو أخت من إخواته، ما بيفكرش غير في نفسه فقط لا غير، وإنه لازم يحصل على كل حاجة زي ما اتزرعت جواه. إن هي اتزرعت جواه بقى إن هي حقه، أو إذا كان هو يستاهل كده أو إن هو محتاج لكده. المهم إن هي خلاص اتحطت جواه إن هو صاحب كل حاجة، وهو اللي المفروض يمتلك كل حاجة. الشخص اللي هو الطفل اللي هو اللي اتزرع جواه الأنانية ده اتعلم ان هو يحصل على كل حاجة في حياته، في الحياة كل حاجة، ولازم يوصل لكل حاجة. فبيتحول لإنسان أناني ما عندوش أي نوع من المشاعر ولا الضمير ولا الأخلاق. كل اللي بيتحكم فيه انه يحصل على اللي هو عايزه، ايا كان الطريقة، ايا كانت الطريقة، حتى لو كانت الضحايا دول اخواته اللي هم اخواته بالفعل. مش عايزين ننسى كمان ان الطفل اللي هو المدلع ده، او الولد او البنت اللي طلعت مدلعة دي او خدت الوضع الاناني ده كله، شافت الضحايا بيتعاملوا ازاي، فبتبدأ تتعامل معاهم بنفس الطريقة اللي الاب والام اتعامل بيها مع الاولاد دول. ان هم ملهمش قيمة وملهمش اي قرار ولا لهم لازمة في الحياة، وان هو بس، او هي بس اللي تستاهل كل حاجة، وهي اللي عقله راجح، وهو اللي عقله سليم وقراراته سليمة، ولازم الكل يمشي وراه عشان هو رأيه صح. فبتبدأ تتعامل مع اخواته، او بيبدأ يتعامل مع اخواته او اخواتها بالطريقة النرجسية دي، تبقى نرجسية صافية. انتوا عارفين يا جماعة ايه اللي حصل كده يعني بالمختصر كده باللي انا بقوله، ان تم تدمير داخلي للأسرة وخراب بين الإخوات. يعني الأولاد دول الضحايا اتدمروا، وكذلك حصل كره وحقد وحسد بين اللي متفضلة عليهم أو المتفضل على إخواته وبين بقية إخواته. يعني جريمة لا يمكن تكون لها أي غفران أو مسامحة. إن الوقيعة اللي بتحصل بين الأبناء من الأب والأم النرجسيين، لا يمكن أبدا حد يغفر حاجة زي كده. بالرغم ان هم لو ما كانوش في حياتهم ما كانوش هيطلعوا بالشكل ده. لو ما كانش الاب والام دول عملوا اللي هم عملوه ده، ما كانش الابناء دول طلعوا يكرهوا بعض ويحسدوا بعض بالشكل اللي هم فيه ده. شخصية نرجسية يا جماعة دمرت ابنائها تدمير كامل وشامل، بان هي زرعت جواهم ان في حد وحش وفي حد كويس. بدل ما الاتنين او الاولاد ياخدوا بايد بعض، لا، بيتحط جوه ده ان هو اخوه او اخته التانية افضل منه واحسن منه، وهي اللي بتفهم عنه او عنها. او ان الطفل او الابن اللي هو الاناني اللي اتربى على الانانية ده يبدأ يطلع يكره اخواته، ويخليهم دايما ما عندهمش اي حق في اي حاجة، وما لهمش حق في اي حاجة، هو بس اللي له الحق في كل حاجة. فليكوا بقى انك تتخيلوا الجريمة شكلها ايه اللي حصلت بين الابناء دول، وازاي هتعرف تعالج حاجة زي كده. ما اعتقدش ابدا ان في اي حاجة في الدنيا هتقدر تعالج شلل او خراب نفسي لاحق بالابناء او بالاولاد دول، لان هم اتربوا على كده، وبعدين هم طالعين ياخدوا المعلومة من اقرب الناس ليهم. الاب والام دول هم دول اقرب الناس للابن او البنت او الاولاد يعني. فاكيد في ثقة في التعامل، وانه اللي هو بيسمعه منه ده هو الصح، وانه اللي بيسمعه ده هو المظبوط. ايا كان بقى النتيجة اللي بيطلع عليها الابن او البنت، النتيجة بتبقى خراب تام وتدمير تام لشخصية الابناء. اتمنى ان اكون قدرت اوصل لكم معلومة عن موضوع تدمير النرجسيين لابنائهم. وممكن اكون يعني التعبير ما اسعفنيش مظبوط يعني، لكن انا حاولت ان انا اوصل معلومة زي ما قلت لكم. انا اسف لو كنت طولت عليكم، بشكركم مرة تانية ومنتظر تعليقاتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.